هل تعلم أن السعال الناشف المزمن ليس دائما بسبب الالتهاب في الصدر؟ كثير من الناس وحتى بعض الأطباء يربطون أي سعال طويل بمشكلة رئوية فيعالج بمضاد حيوي أو كورتيزون، لكن في الحقيقة هناك نوع من السعال لا علاقة له بالالتهاب أصلا، بل سببه عصبي بحت. السعال يعتبر مزمنا إذا استمر أكثر من 8 أسابيع عند البالغين، وهنا يبدأ الضياع الحقيقي في التشخيص. في الطب السعال ليس مرضا بل عرض، وأخطر خطأ هو أن نعالجه بدون أن نفهم سببه. السعال الالتهابي هو السعال المنطقي الذي نعرفه جميعا، سببه التهاب فعلي في الطرق التنفسية، سواء كان ربو، تحسس أنفي خلفي، ارتجاع معدي مريئي، أو التهاب قصبي. في هذا النوع من السعال الالتهاب يفرز مواد تهيج مستقبلات السعال، لذلك غالبا يتحسن المريض عندما نعالج السبب بالكورتيزون أو موسعات قصبية أو علاج الارتجاع. لكن هنا تأتي المفاجأة التي لا يعرفها كثيرون. هناك سعال ناشف مزمن سببه ليس التهابا بل فرط حساسية في العصب العاشر أو في مركز السعال في الدماغ. هذا ما نسميه السعال العصبي، غالبا يظهر بعد عدوى فيروسية بسيطة انتهت أو بعد التهاب خفيف اختفى، لكن العصب يبقى متهيجا. النتيجة أن أي شيء بسيط مثل الكلام، الضحك، الهواء البارد أو حتى التوتر يثير السعال. السعال العصبي له علامات ذهبية إذا انتبهنا لها: يكون ناشفا تماما بلا بلغم، يستمر لأسابيع أو أشهر، والأهم أنه يختفي أثناء النوم. هذا التفصيل لوحده مفتاح تشخيصي مهما جدا. الفحوص غالبا طبيعية، صورة الصدر سليمة، والتحاليل لا تظهر التهابا، ومع ذلك المريض يعاني ويرهق ويشعر أن لا أحد يفهمه. هنا نصل إلى موضوع شد الأذن الذي انتشر مؤخرا. نعم، تشريحيا هناك جزء صغير من الأذن الخارجية يتغذى عصبيا من فرع للعصب العاشر، ولهذا بعض الناس يسعلون عند تنظيف الأذن، وهذا معروف طبيا. لكن تحويل هذه المعلومة إلى حل سحري لإيقاف السعال هو تبسيط مخيف. شد الأذن قد يعطي تأثيرا لحظيا عند بعض الأشخاص، لكنه لا يعالج السبب ولا يعتبر علاجا طبيا حقيقيا. المشكلة الكبرى أن السعال العصبي يعالج غالبا كأنه سعال التهابي، يعطى المريض مضادات حيوية بلا داعي أو كورتيزون لفترات طويلة بلا فائدة، ثم يقال له إن كل شيء نفسي، وهذا غير صحيح. السعال العصبي ليس وهما وليس دلع، هو منعكس عصبي مفرط الحساسية ويحتاج علاجا مختلفا تماما. التدبير العلمي الصحيح للسعال الناشف المزمن يبدأ أولا باستبعاد الأسباب الخطيرة، ثم معالجة الأسباب الثلاثة الأكثر شيوعا: التحسس الأنفي الخلفي، الربو الخفي، والارتجاع المعدي المريء. هذه الأسباب وحدها تفسر أغلب الحالات، لكن إذا فشل كل ذلك هنا يجب أن نفكر بجدية في السعال العصبي. وعندما يكون السعال عصبيا يتغير العلاج جذريا. نحن لا نعالج التهابا بل نهدئ عصبا مفرط الحساسية، لذلك نستخدم أدوية تسمى معدلات عصبية مثل جابابنتين أو بريغابالين أو أوميتريبتيلين بجرعات صغيرة. هذه ليست أدوية نفسية كما يظن البعض، بل أدوية تؤثر على نقل الإشارات العصبية. بالإضافة إلى ذلك العلاج بالكلام وتقنيات التحكم في التنفس له دور مهم جدا، وطمأنة المريض عنصر أساسي في نجاح العلاج. الخلاصة التي أريدك أن تتذكرها: ليس كل سعال ناشف التهابا، وليس كل سعال يحتاج مضادا حيويا، وليس هناك حركة واحدة أو وصفة سحرية تحل المشكلة. التشخيص الصحيح هو نصف العلاج، وأحيانا هو العلاج كله. اشترك في القناة وشاركه مع من تحب حتى تعم الفائدة. دمتم بصحة وعافية.